أهلا زميلتي كريمة، كما سلفتم الذكر أضرار كبيرة لحقت بالمنطقة جراء التساقطات المطرية الكبيرة. 120 ملم هي الأكبر من نوعها، شكلت فيضانات بأغلب الأودية بالمنطقة، حيث أغلقت المنطقة تقريبا منذ الساعات الأولى لليوم الماضي إلى غاية أمسية الأمس. على حوالي الساعة الثالثة أو الرابعة كان في تدخلات لكل القائمين على الحماية المدنية، على خلية الإعلام، على الشرطة، كل الناس يعني كانت تساهم قدر المستطاع. نحن متواجدون حاليا بحي باستور من قلب وسط مدينة بشار، والذي تضرر هو الآخر، مع أنه في وسط المدينة بلغت ارتفاع منسوب المياه إلى ما يفوق 1.70 متر، حيث أغلق الطابق الأول للمساكن التي ترونها ورائي. خسائر مادية كبيرة، الحمد لله لم تسجل خسائر بشرية بالمساكن، ولكن كاين هناك بعض حالات الغرق في بعض الأودية اللي تدخلت فيها على مستواها أعوان الحماية المدنية. يحضر إلى جانبي السيد ولي الولاية السيد سعيد بن قامو، رئيس اللجنة الولائية للتقلبات الجوية وتفعيل مخطط النجدة، ويعطينا حوصلة عن كل التدخلات التي قامت بها وكل النتائج والإجراءات المتخذة منذ زيارة الوزراء الثلاث بالأمس وحتى قبلها. أهلا بك سيدي، إذا ممكن تعطينا حوصلة عن كل ما. أهلا وسهلا. على كل حال احنا منذ وصول صحيفة الأحوال الجوية إلى ولاية بشار خذينا كل الاحتياطات الأولية من أجل مواجهة هذه الظاهرة. على كل حال احنا من أول أمس لما شفنا الأمور التساقط وتهاطل الأمطار بغزارة جدا بمنسوب يعني غير عادي، مش مسبقلوش. خذينا قرار أن باش نفعلوا مخطط النجدة على مستوى الولاية، وكلمنا كل رؤساء المقاييس باش كل واحد يتحمل المسؤولية نتاعو. على كل حال من أول أمس، ولكن بالأمس منذ الساعة 10:30 صباحا زاد المنسوب نتاع المياه، تهاطل نتاع الأمطار، وكذلك وصول الأودية إلى وسط المدينة بكميات أكبر مما كنا نتوقع، إلى درجة أنهم فاقوا المستوى نتاع الجسور، إلى درجة فيه وصل حتى سقوط بعض الجسور على مستوى وسط المدينة، مما أدى بسيد وزير الداخلية والوفد المرافق مع وزير الأشغال العمومية ووزيرة التضامن ومدير العام للحماية المدنية أنهم يلتحقوا بولاية بشار للوقوف على مدى الخسائر التي لحقت بالمنطقة والأضرار التي لحقت بالمنطقة. نحن منذ الأمس وبعد الاجتماع مع سيد وزير الداخلية والقرارات التي اتخذها بدينا في التنفيذ. احنا منذ البارحة الفرق نتاع الحماية المدنية راهي من باب الباب يعني على مستوى المساكن اللي المتضررة اللي دخلت عندها الأوحال كمرحلة أولى، ونزيدوا نواصلوا اليوم لأن توافدوا علينا أيضا من جهات أخرى من الحماية المدنية من ولايات المجاورة، وصلوا إلى درجة أصبحوا تقريبا العدد تاعهم حوالي 508 عون بكل الإمكانيات والتجهيزات الضرورية. الآن طلبنا من المواطنين ودرنا نداء على مستوى الإذاعة باش كل المواطنين المتضررين يلتحقوا في البلديات باش يسجلوا أنفسهم ويخلوا أرقام الهاتف نتاعهم مع العناوين، وراح تلتحق بهم إن شاء الله الفرق نتاع الحماية المدنية باش نحوا عليهم الغبن نتاع الأوحال اللي راهي موجودة على مستوى المساكن، باش تسمح غدوة إن شاء الله ولا العشية اليوم الفرق نتاع التقييم نتاع الأضرار، لان راح نديروا عمليه بالترتيب، لان ما نجموش، لان مازال كما يقولوا الوصول الى المساكن والوصول للشوارع هذه اللي فيها الاضرار صعب. الان رانا بدينا اليوم مع المديريه نتاع الاشغال العموميه باش نفتحوا كل المسالك والطرقات، وخاصه منها الوطنيه والسكك الحديديه اللي تضمن التموين ايضا للولايه. فتحنا كل المساكن وخصصنا الان شركات ومقاولات للتدخل باش نفتحوا هذه المسالك باش ما يوقفش علينا التموين للولايه. هذا من جهه، ومن جهه اخرى باش نسمح للفرق المتدخله اللي جايه من ولايات واحده اخرى وتاع المساعدات ايضا باش توصل للولايه بسهوله. كان عندنا في الطريق الوطني رقم 6 مع بني والنيف تفتح البارح، اليوم الصباح مع عبادله فتحنا طريق عبادله، مازال مع ايجلي ومازال مع الطريق تاع تيميمون في تدخل تاع ولايه تاع بني عباس. الان الفرق نتاع بني عباس الان راهي متدخله في عين المكان باش نفتحوا كل المسالك باش سهل ومهمه وصول المساعدات ولا الفرق اللي راح تتدخل معنا هنا في الولايه. سيدي الولي، هذا بالنسبه للطرقات، اما بالنسبه لوسط المدينه خاصه المساكن المحاذيه
العملية لوادي بشار اللي كانوا في الواجهة الأولى واللي كانوا على ارتباط وثيق بالواد. كان فيه بعض الخسائر خاصة الفيديوهات اللي شاهدناها على مستوى المواقع التواصل الاجتماعي. رايحين نروحوا لهم احنا في زيارات أخرى، ولكن هل أخذوا بعين الاعتبار؟ هل أكيد أن كل الناس اللي يلحقوا نلحقهم التضرر والضرر من هذه الظاهرة وهذه الفيضانات أنهم يلتحقوا بالبلدية ويسجلوا أنفسهم، ونعطوا الأولوية أكيد للناس اللي يسكنوا على ضفاف الواد باش نقيموا هذه الخسائر ونشوفوا إذا ممكن نثبتوا هؤلاء الناس أو نحولوهم لجهات واحدة أخرى، لأن ممنوع باش واحد يسكن في ضفاف الواد ودائما نعرض نفسه وولاده للخطر. إذا نحن الفرق اللي قلت لك نتاع التقييم يبداو اليوم المساء وغدوه إن شاء الله الصباح، بعد مرور الفرق نتاع الحماية المدنية اللي ينظفوا وينقيوا هذه المساكن اللي غمرتها الأوحال. إذا لازم كل شيء يكون مرحلي. كذلك الآن اليوم قسمنا كل المدينة إلى قطاعات باش يدخلوا كل مدير كلفناه بجهة معينة مع الآليات والشاحنات باش يرفعوا هذه الأوحال اللي موجودة عبر الطرقات، باش سهل مهم التواصل بين المواطنين من جهة الآخر داخل المدينة. شكرا لك الزملاء بالمحطة المركزية، سنوافيكم بتفاصيل أوفى عن آخر التطورات. سنزور أيضا مناطق المتضررة والسكان المتضررين، وسننقل إليكم بعض الانشغالات وحالات المساكن من الداخل. إليكم الخط زملائي. شكرا جزيلا إكرام بالسادات لك ولضيفك، كنتم معنا مباشرة من بشار.